الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان सब साला कितना वसूल है शरीयत में दस दिन आगे मोबाइल लोग बैठते हैं तीन लोग बैठते हैं एक साल हो गया जितना मुझे खरीदा और بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان للرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان मोबाइल गिरा दीजिए خفيفتان على